ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وقال تبارك وتعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وقال تبارك وتعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وقال تبارك وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أيها الإخوة الفضلاء، إن جميع للعلماء التي تعقد هذا الحفل التاريخي العظيم، هذه الجميع للعلماء التي تنتمي إلى الإمام مجدد الفساني الصالحي وإلى الإمام ولي الله الدهلوي وإلى الإمام محمد قاسم النانوتي وإلى الإمام رشيد أحمد الجنجوي وإلى الإمام حسين أحمد المدني وإلى الإمام محمود حسن الديوبندي. الآن يوم هذه الجمعيات الإمام محمد أرشد المدني الذي لقبناه بأمير الهند وأمير المسلمين في الهند. ولا بد أن يعرف هذا عند العرب وعند العجم أن محمود حسن الديوبندي الذي يعرف بحركة المناديل الحديدية والذي أراد أن يجمع الأقوال وأن يجمع الإيران وأن يجمع الألبان وأن يجمع أهل الحجاز على محاربة الإنجليز، هو الذي استطاع بمواصلة هذه الجهود لكل ميدان أن يحرر هذه البلاد. تحرير هذه البلاد تم على أيدي العلماء الذين ينتمون إلى أثيوبيا